بسم الله ما شاء الله. اليوم خاوتي عاود وفرت لكم الروبه اللي عجبتكم ودارت حالها، ربي يبارك. شوف لي معايا، شوف شوف لي، الله يبارك. حاجة في ال coton، حاجة صيافي، même les tailles تاعها اللي دومونديتوهم، عندك les tailles تاعها من 9 شهور حتى ل 4 سنين، والسعر 60000 خويا، 60000. روح قلش الكتكوته تاعك بوحده كيما هكذا، تخرج بها ديما خويا، و même temps كي تروح للبحر ان شاء الله تلبس لبنتك وحده كيما هذه، خليها تعوم. coton، حاجة كتان تزرب تنشف. شوف لي، الله يبارك، شوف فيها الوان top. شوف لي من l'arrière. كملوا معايا الفيديو خاوتي، كاين les modèles في les tailles كبار. شوف لي، الله يبارك، 60000 برك وانت مقلش كتكوته. les tailles هذا الموديل من 9 شهور حتى ل 4 سنين. شوف لي، الله يبارك. وعندك في ال vert هذا الموديل الاول، شوف ربي يبارك. نروح لكم للموديل الثاني، هذا les tailles تاعو خاوتي من عام، عام ونص حتى ل5 سنين. شوف ربي يبارك، غير ب60. عندك اللون الاول، زيد اللون الثاني كيف كيف صاحبي، 60 برك. وارواح قلش كتكوته اللي عندك، زيد كيف كيف 60. ثاني كاين هكذا، شوف ربي يبارك. كملنا مع الموسم الصيفي الاول، دوكا رانا في الموسم الصيفي الثاني، هذا بعد العيد خويا، 60 برك. شوف لي، الله يبارك. زيد دوك عندك هكذا عند فوركيس خاوتي، toujours كاين جديد بربي ان شاء الله. زيد عندك في la taille كبيره، هذا خاوتي les tailles تاعو من 7 سنين حتى ل 12 سنه. هذا خاوتي طلبتوه بزاف، راني وفرت لكم. والسعر شحال؟ 60000. هذه فاتت تشبح في الوسط، تطلع فيها اللون الاول، عندك اللون الثاني، زيد اللون الثالث. حاجة coton، حاجة صيافي تسخف، même qualité تاعها مليح و même باردة، تعقب بها بنتك صيف شباب، 60 بركه. عندك ثاني هكذا 60. les tailles كما قلت لكم من 7 سنين حتى ل 12 سنه. وعندك الموديل هذا صيافي سخن، كيف كيف 60 برك. شوف لي الالوان تاعها، شوف شوف لي، الله يبارك. شوف لي ال vert تاعها غير ب60 وانت مقلش بنتك. زيد عندك هكذا، كاين خاوتي بزاف les modèles. غدوه ال connexion راكم على بالكم مع اصحاب الباك ما كانش connexion تسمى. غدوه ان شاء الله اللي عينه في الجديد يجي مرحبا به في المحل، 60 ومرحبا بكم.